ايه ده، احنا في الدور التاني بس. ايوه يا بنت الجر، هاتي كوبايه ميه. بيسبول مشبرة. اه يلا خد جر يلا. بعد اذنك ما تشتمش. طيب يلا الجر خلصي. خد جبتلك ايه اللي انت جايباه ده؟ انا عايز ميه بس. لا خدها حاجة ده ايه تاكلها ده؟ تبرد. ده اسمه ايه ده؟ اناناس. دي كل دي ليا انا؟ اه. ليا لوحدي؟ اه. ربنا ما يحكمك على ولاية يا بنتي. يا دي ايه رب. دي؟ دي اناناس ايه؟ دي كتيرة قوي ده. كلها كتيرة ايه طب بس؟ هبوظ الدايت كل كده. يعني انت جبتي لي واحدة بتاكلي في طبق لوحدك؟ اما اكلتش بقالي اسبوعين. بقالك اسبوعين ما اكلتيش؟ اه. ليه جمل؟ خلاص خد واحدة وحل عني بقى. اخد ايه؟ خد واحدة وحل عني. طيب ماشي يا ستي. اه خلاص بقى اسكت، مش عايزة استمتع باللقمة. ماشي يا ستي. ماشي. ليه؟